هم هسه يرجعون. شوف جاي ويرجع. اي، هذا صاحبنا ابو القنر 7 ما طاهم فكه، بس تاكد ما عندهم. جمال خليه يبقى يعالج، جاي يتقبض جمال قلم على الهمر. وين يحصله؟ اي ما يحصله. الحرصة والوطن وترابه. بي. حتى الوطن. ضربه قاذفه، بس بعده جاي يقاوم. واحد نزل من الهمر. اي، هو هذا من زمان جاي يعالج من ورا الهمر، بس كون يقاوم. طلعت قوة. هو المعاون برا. جاي، هذا صاحب جاي يعالج، هذا اللي حقه، هاي اذا ما لحقه ينقتلون. جمال، وين صار الاسناد جمال؟ شوف هذا بقى بس واحد. اي، بس واحد. وهذا صاحب. انا ارجع اليوم. ها. اي، الثاني هنا رجع. جوال، اجيب جوال. هذا ابو الجنر طاح. عنده كلش غريب عليهم، جاي يرمون سردة وهسه سردة جاي يركضون قدامهم صف التبليغ. اي، اجري. سردة. انا ويايا طول الليل حرص بالوطن وترابه، حرص بالوطن وترابه. هاي ما يمر براق به رجال خياله، به رجال خياله يمه. لا سلام، الله يسلمك سيدي. عافية عليكم يا ابطال. انا الموقف اللي شفته بالتصوير موقف يعبر عن البطولة والشجاعه، وانتم اهل البطولة والشجاعه. يعني هذول الارهابيين الجبناء من ناصبين لكم كمين، طققوا عبوة عليكم، وجهوا عبوة. الحمد لله انه وقفتوا وما قدروا ياخذوكم. قاتلتوا قتال الابطال، وانا شفت يعني الفيلم شلون ظليتوا ترمون من الهمر، وشلون صديتوا الهجوم مالتهم وقدرتوا ان تمنعوهم من تحقيق مهارهم. انتم ابطال، وهذا الجرح هو يعني وسام فخر. وسام فخر. الحمد لله. تستحقون كل التقدير والاحترام. الله يسلمك سيدي. فانا بس حبيت انه يعني اسلم عليكم الله يسلمك. واقدم لكم هديه بسيطة. نعم، حبينا نتعرف عليك سيدي. واتمنى لكم دوما الموفقيه والصحة والسلام. الله يسلمك. ابطال الاتحادية شكراً سيدي. يعني شكراً سيدي. هم جزء من الامن القاطع، هاي الناس هسه اللي قاعدة تمشي وتفتر وتطلع، هذه كلها بقتالكم وبطولاتكم. الله يسلمك. اشكر وتقديري لكم وسلامي لاهلكم ولعوائلكم، تمنياتي لهم بالموفقيه. أيوة. هاي هديه بسيطة قدمت لكم اياها. الله يسلمك. هاي هديه بسيطة. هاي ما يمر براق به رجال خياله، به رجال خياله يمه وينحل التاريخ، يعرف قيمة رجال التاريخ. سيادة النقيب، جنابك النقيب وجنابك يعني السيد القائد. إن شاء الله. اعطوهم اجازه كل واحد 10. تؤمر امر سيدي ان شاء الله. الله يسلمك. تؤمر سيدي. هاي هديه بسيطة اليك. سيدي وجودك والله ان شاء الله سيدي. سيدي. اي شيء تحتاجون، عوائلكم واهلكم. والله سيدي بس شغله واحدة. ايه. سيدي انا مقر علامة سيدي. سيدي مجلس تحقيق بالسجن سيدي. سيدي والله سيدي حتى بالتمارين. الله يحفظك سيدي. انا اخابر قائد الشرطة الاتحادية. والله سيدي بطل والله. سيد. الله يسلمك سيدي. انا عليك. الله يحفظك سيدي. عافية عليك، دافع عن سيدك، عافية. والله سيدي. يا اهلا وسهلا. الله مليون. يسلمك سيدي. هلا. الله يحفظك. الله.